Message الجزائرية تقول لي عندك الحق، العرض كان روعة. صراحة كان العرض هو كما قلت لكم البارح، كفانا خوفا من المجتمع، كان رائع. العماوي يشوف بلي كان رائع. تماك كريستيان دور البارح عبرت عن دهشتها، والبارح الجوتشي حتى قناة الرسمية تاع ديك الفايشن تي في كانوا حاضرين، كل شيء كان رائع. يعني حتى القصر اللي داروا فيه العرض، هذاك القصر تاع مراكش كان رائع، كل شيء كان رائع على اعلى مستوى. باش ما نقولش كلام اخر، خلونا من هذيك المقارنات السلبية وزعما هذاك يبلبل باش تبلبل. كانوا رائعين، كانوا العالم كامل كانوا يقولوا باللي العرض كان عالمي. هما ملوك الصناعة التقليدية، ماشي عيب زعما ولا خوك ولا جارك كانت حاجة تميزه هكا. Ça fait plaisir كل العالم يشوف هكا تراث هكا تاع المنطقة، باش ما يقولناش بلي حنا عالم ثالث، يعني ما تفكروناش بلي حنا عالم ثالث. الله يعيشكم، ça fait plaisir المنطقة هكا يكون عرض عالمي على اعلى مستوى وكاع واش كاين. وال signal انا تاع قبلي ما فهمتش علاه، parce que انا هضرت غير رايي برك، انا ما اصلا خاطيني انا والعفايس.